آه الله ياخذ فيهم كيفاش الحق. فيهم؟ صافي خليها. الله يا ربي. حيت راه والله حتى صعيبة انك تقول شي حاجه على امك اللي مربياك وهزك 9 شهور و18 عام وهي هي معاك وكيحشومه والله، حيت صعيبة انك تخرج في live وتبدا تسب امك واخا ما عرفت تكون شنو دايرة ليك. تقدر تجي تدوي معاها في الدار، تقول ليها دوي انت وياها، لا ما بغاتش. واخا دوي معاهم. كتشوف فيها في الوجه. ولكن راه حشومه داكشي والله. كلنا بقى فينا الحال، هذا هو المشكل. ما متفقين، مبقاش نسبو. مصطفى، مال مصطفى؟ تا هو راه مدهشر. Invite you.